من نيويورك ينضم إلينا السيد ديفيد كايز المدير التنفيذي لمنظمة تعزيز حقوق الإنسان. أهلا بك معنا. في البداية سيد كايز، رئيس بعثة المراقبين إلى سوريا أكد أن العنف على الميدان يمارس من القوات النظامية ومن المعارضة على حد سواء. لماذا يحمل العالم مسؤولية الدم فقط للنظام وللرئيس الأسد، والحال أن الرصاص يخرج من الفوهتين؟ شكرا جزيلا على استضافتك لي. النظام السوري المجرم الإرهابي يتحمل المسؤولية الكاملة عن جرائم شاملة استهدفت المدنيين خلال السنة وستة أشهر الفاتئين. نعم، هناك عنف من الطرفين، ولكن النظام السوري هي التي بدأت هذه الحرب، هي التي قتل أكثر من 20,000 مدنيين وأبرياء وشيوخ ونساء. وأنا أعتقد بأن المعارضة هي رد فعل طبيعي لحرب وحشي ضد الأبرياء وضد المدنيين، ولذلك المعارضة مدعومة من قبل الشعب السوري، مدعومة من قبل الشعب السوري، ونظام الأسد لا يمثل أحد. وأكبر دليل على ذلك هو أنه هناك مئات الآلاف من اللاجئين طردوا من الدولة السورية، طردوا بسبب هم مدنيين ولا علاقة لهم بالقتال. ولذلك أنا أقول أن النظام السوري يتحمل المسؤولية الكاملة. نعم. طيب، يعتقد على نطاق واسع بأن معركة حلب قد تكون حاسمة في مجرى الصراع الدائر. كيف تقيم حظوظ المعارضة في كسب هذه المعركة والحال أن الجيش السوري يخوضها بكل ثقله؟ أنا لست موجود في الميدان، أنا لا أعرف شو بالضبط يحدث هناك، ولكن أنا عدت مؤخرا من رحلة إلى الحدود التركية السورية. وأنا التقيت بكمال لبواني هناك قضى 10 سنوات في سجن تحت حكم بشار الأسد، وهو قال لي بأن لا يوجد سيطرة نظام بشار الأسد في المناطق التي لا فيها ضبابات. ولذلك أنا أعتقد بأن سيسقط بشار الأسد بالقريب والمعارضة تنتصر. أنا لا أعرف شو بالضبط يصير هناك، ولكن المعارضة قوية جدا، ورأينا انشقاقات كثيرة في الوقت الأخير، جنرالات وسفراء وإلى آخره. وأنا أعتقد بأن نظام بشار الأسد ضعيف جدا جدا. ولكن سيد ديفيد، قبل حوالي الأسبوعين كان هناك حديث واسع ما سمي بمعركة دمشق، ولكن يبدو أنها انتهت لغير صالح المعارضة. إذا انتهت معركة حلب أيضا بنفس النتيجة، برأيك أي أفق سيبقى أمام العمل المسلح؟ أنا لست متأكد بأن المعركة في دمشق كان انتصار للنظام السوري. ربما نعم، ربما لا، ولكن كما قلت من سابق المعارضة مدعومة من قبل الشعب السوري، أقوى بكثير من قبل سنة. ورأينا ما حدث في دمشق، قتل وزير الدفاع وآسف شوقات وضباط أخرى. ولذلك أنا أعتقد بأن سيسقط نظام بشار الأسد بالقريب، ربما في أيام القريبة. طيب، القوى الدولية المناصرة للمعارضة ولمبدأ الإطاحة بنظام الرئيس بشار الأسد لم تثبت حتى الآن فعالية تذكر، عدا عن حماسة تصريحاتها. هل تعتقد فعلا أن الموقفين الروسي والصيني هما السبب الحقيقي أو الوحيد وراء ذلك، أم أن هناك أسبابا أخرى؟ المعارضة بشكل عام تؤمن بنظريات مؤامرات مقززة وسخيفة، ولكن أنا أعتقد بأن الموقف الروسي والموقف الصيني بشكل خاص وراء عدم تدخل العالم واستمرار تلك المجازر في سوريا. روسيا تتحمل مسؤولية أيضا بما يحدث في سوريا. روسيا يدعم بشكل كبير جدا لنظام السوري، وعلى روسيا أن تستمع إلى أندري ساخاروف أشهر منشق سوفيتي اللي قال على المرء أن يثق بدولة بنفس القدر التي تثق فيها هذه الدولة بمواطنيها.
ووفقا لهذه المعايير لا أعتقد أنه علينا الوثوق بدولة سورية بأي شيء بمطلق. ولكن سيد ديفيد بأن في نهاية يكون يعني روسيا هي لا تدعم نظام بشار الأسد، هي تدعم الدولة السورية والشعب السوري، يعني لماذا تحملها المسؤولية؟ يقولون هيك، ولكن أنا كما قلت عدت مؤخرا من رحلة إلى الحدود التركية السورية، والمعارضة بشكل عام تقول بأن روسيا وراء الحكومة السورية، يعني دعم مباشر، يعني ربما السلاح، ربما غطاء سياسي، ربما المساعدة، ولكن هناك مجازر في سوريا، وعلى روسيا أن تستمع إلى سخاروف الذي قال يكون الخيار الأخلاقي هو الخيار الأكثر براغماتية في نهاية الأمر. شكرا لك. علينا أن نتوحد لخلع هذا الدكتاتور. سيد ديفيد كايز المدير التنفيذي لمنظمة تعزيز حقوق الإنسان، شكرا جزيلا لك.